أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله حي على الصلاة الصلاة على الطفل يرحمه